ما كنت اتصور شو كان بيستوي بذاك اليوم لولا برنامج بلس للضمان المميز من هايونداي. في يوم من الايام اخترب موتري فجأة في وسط الصحراء، بالرغم من ان الوقت كان متأخر بالليل، الا ان الموظف رد على اتصالي. شكرا لاتصالكم بهايونداي. عقب وصلني فريق هايونداي بسرعة البرق عشان يساعدوني، ولكن بعد معاينة سريعة تصليح سيارتك بياخذ شوية وقت، ولكن وبفضل خدمة السيارة البديلة قدرنا نكمل رحلتنا من دون مشاكل. وعدوني انهم يوصلون السيارة الى بيتي بعد اصلاحها. ومن هذاك اليوم استويت اواظب على فحص السيارة قبل الرحلات الطويلة. سيارتك كويسة، ما تشغل بالك بشيء. هايونداي صدق جديرة بالثقة. صدقوني برنامج بلس للضمان المميز من هايونداي بينال رضاكم من البداية إلى النهاية. امتياز حقيقي لك.